صباح الخير، نهاركم زين، نهاركم مبروك. ça va غاية؟ لاباس؟ صحة bien؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله، نحمد ربي ونشكره، الحمد لله يا ربي على الصحة وعلى كل نعمه. راني نتشمس، ندي في شوية vitamine D من الشمس. على الكيف تحسي السطر قاعد يخرج منك، surtout كي تضربك في الظهر. لميت ال bagage، وليت professionnelle في تلمام ال bagage اختي، عدت نعرف نلمو، تكفيني البلاصة وخليت البلاصة بالزيادة كلش. خليت غير survêt اللي راني لابستها، قلت نحكم بها الطريق، كي نوصل l'hôtel ندوش ونبدل et voilà. هذا مكان. وانتم واش حوالكم؟ احكوا لي واش دايرين فيها، واش ما دايرين، شكم واجدين الخدمة، دخلت على القراية، تبكر مع الولاد الصباح، كم واجدين ولا ماشي؟ عبالي بكم شو واجدين، حتى طرف عبالي تبغوا طل، تبغوا الفيشطات كيما نقول جده. sinon دوك خليكم ال box هنا، نحلقوا شوية، نقصروا شوية. حبي تفائلي وزيدي، اقداركم تؤخذ من افواهكم. حد ما خير من حد في الدنيا دي. تمناي وزيدي، مادام ربي كاين، مادام ربي كاين في الدنيا، وربي يقول الشيء كن فيكون. تمناي واحلمي و même temps وفي نفس الوقت سعاي. اما اذا كانت تتمناي وقاعدة في بلاصتك غير ما كلف. تمناي واسعاي، اسعاي تلقاي، اللي يشقى يلقى. هذا ما كان. ان شاء الله عام خير علينا كل، ان شاء الله يا ربي العام اللي يجي خير من اللي يروح ان شاء الله يا ربي. عليكم باه تعرفوا بلي غير انا نعاين روحي. الشفار ندبت عليهم البارح كي البومه، بومت عليهم، هيا حتى طارولي. دوك كي نوصل l'hôtel، معنا واحد الساعة و20 دقيقة تاع طريق، كي نوصل l'hôtel ندير لكم كيفاه نعاود نركبهم، voilà. جماعة شوفوا واش bagage راجلي، حيقطع شعره. خمسة فاليزات، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة. هو زاد شرا فيستا، وهذوك ساشيات فيهم قش تاني، قش زيادة، ما باليش مين جا هذاك الزيادة. يا ودي قولي مش عارف وين راني رايح، قولي راني مرحلة الدار. عاشك. وصلنا l'hôtel، نستناو غير يعطونا la carte تاع la chambre. راني متحمسة باه نوريكم ال chambre الجديدة. شوفوا من les toilettes حشاكم، الدوش وريته لكم. منا كاين بلاكار هكا كبير، voilà نحط قشي à l'aise، يهز لي القربش تاعي الكل. voilà هيا منا الدوش هاني وريته لكم. voilà عندنا منا سرير double، نحسبونا ثلاثة، ما على بالهمش باللي زوز، كانوا دايرين زوج، جات دركا المراة سقمت لنا السرير. table de nuit منا aussi table de nuit، هذا زيادة. عنا منا tête-à-tête، عنا la coiffeuse، تلفزيون، وعنا منا هاد ال mini bar، voilà اللي فيه الماشينة تاع قهوة. voilà كما قاعدين تشوفوا ماشينة تاع قهوة، دوك ندير لها الماء. دركا نديكم طلع طلع، ماهيش واو parce que هو déjà l'hôtel جاي عند البحر، بس طلع تاعو ماهيش في البحر direct. لا البالكون شبيب، لا يطلع la vue مليحة. كان طلع اوتيل واحد اخر. هذه هي. انا I'm in love، حبيت. راه تمام لورا. حنا جينا جبنا معنا حوايج l'Algérie. من غير راجلي واحد ما يفسد لي الريجيم. سليم اخويا، سليم راه هنا. في ال jardin هذيك. اش ندير الصباغه. ها هو كفي l'ensemble blanc مازال ما لبستوش، او بيتيكي la jupe noire مع tricot noir تاع سكاي مازال ما لبستهمش، ام بتيكي. جين مازال ما لبستوش، او بتيكي. جين هذا شريته مليون البنات، مازال ما لبستوش، او بتيكي. شوفوا la qualité تاعو déjà، شوفوا كيف كيفاه مغرافيا ب la ceinture، مازال ما لبستوش. اني شريت له ensemble، اني هذا ensemble دوك نوريكم. شريت له pull و doudoune marron و sac Miu Miu وصباط Miu Miu. شريت هذا ال blanc Mango، شريته مع هذا على جال هذا الجين، بس مع بعضهم هكا. تسمى هذا لبسه، عندي هذه زوج، عندي هذه ثلاثه، هذا السروال ربعه، دوك نجيب له لبستو. survêt نلبسها الصباح. هذه la robe Saint Laurent شريتها، لبستها مرة واحده، لبستها لبسه واحده، مازال ما لبستهاش، خلاص مش بعد بها. يا راهي مطاش يا non نغسلها. هذه مازال ما لبستهاش aussi. نخرج اخرج اخرج اخرج. دخلت كل شيء في البالكون، ما كان كاين والو، دخلت كل شيء البارح. مازال ما لبستهاش. جات البتيكي ال pull تاعها aussi مازال ما لبستوش، وراح normalement هاد ال pull تاعها مازال ما لبستوش. voilà هاد السروال aussi مازال ما لبستوش، السروال يهبل البنات. شريت له pull كيفو، كي نلبسو نوريه لكم تاع سواري ولا شنو اخر. هادي la veste تاني مازالت ما لبستهاش، مازالت بتيكي. اختي لبست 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 ما حبوش يفضوا. la veste ال burgundy تاع ال bottes كيف كيف كاش ما تصحلها نلبسها مسكينه المرة هادي ما تدريش. اذا ما لقاش لبسته درته في فاليزه مانيش راح نحل، ولقاش لي مازال ما لبستوش درته وحده، هاني نجبد فيه درك باه نلبسه. دوكا نستفو les produits تاعنا تاع الدوش، صابونتي اللهم باه ما تشمخش، مخماريتي voilà. gel douche gommage plutôt. هذه la crème Venus تاع راجلي، crème déodorant، مش عارف واش ساحلي درك معاها. هادي هي nettoyant sérum تاع شعر راجلي، l'huile Johnson بالمسك، هادو تاع في الليل. ايه dentifrice، dentifrice نديروها dentifrice brosse à dents نديروهم هنا. bain bouche toner نمسح به وجهي، سيروم تاعي تاع اللبان، la crème تاع اللبان، la crème de jour، les crèmes de nuit تاعي، هادو حوايجي تاع وجهي c'est bon. Les crèmes de corps تاعي تاع Dermactive impossible ننساهم، لازم يتبعوا جماعة. هادو مازالو جدد صراحة، مانيش ندير منهم، mais هدية هادي تاع la noix de coco. تهبل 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 تهبل، tellement عجبتني مانيش حابة نبدلها، قلت نكملها وننتقل ل senteur واحد اخر، ندير تاع الياسمين ولا تاع ال fraise. هادوما تاع البشرة الجد جافة كيما la peau تاعي انا، عندي corps يشيح يشيح لي خلا، surtout بعد grossesse وبعد l'accouchement ال corps تاعي عادي يشيح sans pitié. ثم كي هكا كي نشوف لحمي يشيح ولا حتى نديرها حتى في كرعيه يديا من رقبتي لساسي بعد الدوش ندير منها des fois. ريحتها ملاحة، اللي يحبوا ريحه ملاحة وترطب، هادو les crèmes de corps، les body super food تاع Dermactive. عندي هادو les trois في الدار وعندي كامل les senteurs، 14 senteur. انا جايبه معايا غير هادو les trois senteurs برك. شوفوا tellement تهبل، راهي في النص، شوف و les crèmes تاعهم يجيو معمرين للفم، يرطبوا super bien، ترطيب عالي 48 heures، بلا ما نحكيو على الريحة اللي تقعد في ال corps. اللي يحبوا يبدلوا، اللي يحبوا skin care، اللي يحبوا النظافة الشخصيه، اللي يحبوا يتهلاو في رواحهم، عندكم كامل les senteurs. كل يوم ديري senteur، ما تمسخريش بيا. العرايس تاني اللي راهم يجهزوا اديهم معاكم في جهازكم البنات، ديروهم بعد الدوش. هاني نفرز جماعة دوك les valises الصغيرة ندخلها في الكبيرة والاخرى نزيد ندخلها في، لا هذه مانيش حنحلها je pense، خاطر القش اللي فيها لبستو كل، مانيش حنعاود نحلها. راني جيت. شاطر، ربي يحفظهم من العين. رنخ قشو دارو يترنخ، راح عند المرأة اللي تنظف، عطاتو الايزيز في الكاس وجا رنخو هنا. voilà يا عليك القشو سراولو. ايوا نروح نشري كيفهم هادو les cintres، عجبوني. البنات ما على باليش نتوما تاني هكا ولا لا، عرفتوه ال sentiment تاع كي تدخلوا لدار تشموا ريحه الدار هذيك، كل دار عندها ريحه spéciale تاعها، صح ولا لا؟ ما على باليش انا تاني نحس هكا ولا لا، كيما داري نحس فيها ريحتها spéciale، كي ندخل لدارنا نحس هذه ريحه دارنا، دار تاع famille نعرف ريحتها، ثم كل دار عندها ريحه spéciale. وصراحة كل دار وريحتها، كان لي دار ريحتها مليحة وكان دار ريحتها مش مليحة، باه نكونوا حقانيين، كاين ديار تدخلي لهم تشمي ريحه مش مليحة تعرفيها باللي هذيك تقعد في خشمك الريحة ديك تاع ديك الدار، صح ولا لا؟ يتفشفشوا في les salons normal، parce que هادو des brumes de linge، يتفشفشوا البنات في les rideaux، يقعد ال rideau تاع la chambre تاعك ولا الصالون بريحه تهبل. فيكتوريا يقتل هذا. يتفشفشوا في الفراش، فراشك toujours نقي، toujours ريحه طيبة، toujours ريحه ملاحة في فراشك، وين ما ترقدي خلي ريحتك نظيفة. ويتفشفشوا حتى في les tapis، tapis تاع الصالون، ال couloir، باه كل tissu يطلق الريحة منه، يعني وين تدوري في الدار تشمي الريحة وريحتهم تهبل. وخليه في les sanitaires aussi، باه اللي يخرج من ال sanitaire يفشفش موراه تقعد الريحة ملاحة. و aussi في الطوموبيل، اللي عندها voiture تخلي وحده في الطوموبيل. لا ما ننساو انك تقدري تفشفشي منهم حتى في القش، ما يشهبوش القش ويخليو ريحه تنظافه في الخزانة تاعك، كي تجبدي قشك يخرج القش بريحه نظيفة. voilà هادو des brumes de linge تاع Blue Dream، تقدروا ديروهم في كامل tissu، في كل حاجة tout ce qui est tissu. بنات اكتشفت فيلم يهبل، مسلسل plutôt، l'actrice دي نموت عليها انا، نحبها خلاص، نحسها عندها هيبة هكا، مش همداصره على ما تداصرش، نحبها ما على باليش علاه. l'acteur اللي معاها تاني نموت عليه، هذا اللي عينيه زرق ماشي هذا، دوك يوريوه اسمه المنظمة، ما نتفرجوا فيه في اليوتيوب. بس بنتك ما تعودت، الافضل انه تضل عندي بهالكم يوم. اسمه المنظمة البنات، يهبل تاع ارهاب وكاع. قلت لكم كي جي ندير les cils نوريلكم ونسيت، دوشت نشفت شعري نشفتو برك وطليت فر. ودرت السيروم تاعي، la crème، وجهي يبري parce que كيست. وشوفوا ركبت عين واحده، مرة دي درتهم خفاف، درت من هنا طوال هكا، درت ثلاثة طوال، درت هادو 16 je pense، واه درت 16 منا هنا، درت واحدة 12 ومن بعد درت 14 باه يجيو هكا، فهمتوا؟ منا بديت بال 16، من بعد درت واحدة 12، من بعد 14 طويلة، ومن بعد كملتها ب 10 8، 10 8، واه 10 وال 8. هنا درت اصغر واحدة، نقرب لكم، شوفوا شوفوا. حابب اعرف رايك شوف. كمان قبل ما تروحي اذا ممكن. هنا راني ركبت غير زوج طوا، مازال ما كملتش. كي درت باه تفكرتكم، شفتوا؟ Simple خلاص، on dirait pas. نلبسو هاد la robe ال cute، جاية genre vintage، شوفوا تهبل. نلبسو معاها هاد ال bottes. يا طرت لي منو حجره، ما تزيدينيش ويا ما اكتر حاجة نكرهها، عندي منها فوبيا، ما تزيدينيش من عمي. يا شتي شتي. شو هالحكي؟ عم نكره خلاها، طر لي الحجر من كاش حاجه. من عمي، شتي شتي، مشكلة والله. معليش، لا علينا. غادي نلبسو هذا تاع الحنش ليمثلني وبشدة افعى، ونلبسو هاد la robe bien sûr avec sous-vêtements. تا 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 تا. C'est bon، c'est bon، هيا c'est bon، نلبس ونجي. شوفوا la trousse تاعي تاع المكياج اللي ما نستعملوش اصلا. هذا ال rouge à lèvres اللي قلتو لي عطنا la référence تاعو، وين نجيبوها référence؟ منا normalement منا 420 mat résistance، le rouge Paris تاع لوريال. ها هكا يا crayon و gloss marron، شوية مساج هكا. Normalement هكا هكا، malgré ما يحكمليش هذاك يسيح. وهلا اجى دور الكبار. هكا أوزاي. دركا ندير هاد ال gloss لبنتها، مش عارفه بان لكم ولا لا. وقت يشوف انه الاتراك عم يقتلوا الناس لينفذوا مصالحهم تاع روبي روز. وانهم ما لهم علاقة بحرية الراي والتعبير لحالهم. ما على باليش يبان ولا لا، l'essentiel انا وريته لكم بصراحه. فينا كل اجتماعاتهم الا اذا طلعوا شي قرار ضد تركيا، والعملية رح تتنفذ بنفس يوم انعقاد الاجتماع. صاي ما تكتروش، خاطر كي تكتروا ال gloss يولي يسيلكم هنا هكا هكا، تولوا في بلاصة. فهمتوا؟ اني نوريكم زعما في المكياج وانا لا علاقة بال. ركزوا لي مع ال outfit داك النهار، قلتوا لي كيف درتي شعرك، درتو بال تاع ال wavy هذيك. ما فهمتش معناها ال ring light تهبط وحده. شوفوا كيف حنبين لكم. هكا هكا لبست هاد ال bottes. Saumon en sauce. شوفوا عندهم واحد les gâteaux ما شاء الله يهبلوا يشهيو، قولي ناكلهم الكل، mais راه غادي ناكلهم الكل، يلعن ابو الريجيم جماعة. هي les moules، حوته، saumon، برغل، اسكالوب وبروكولي وسلطة زروديه، voilà و dessert. هذه. كليتيها قاعد تقولوا دوقيها. هاي لا. نروح نجيب واحد. لا لا، هاي. اه هذه، دوق هذه تهبل. تهبل. دوقوا هذه. كراميل داخل، كراميل وبندق. شبه. تهبل هذه. كل بنيون، واو. بالكم قبيلة مع وصلت حطينا الفاليزات في réception، فتنا direct لل restaurant باه نتغداو. كانت ساعتين مع دخلنا ال restaurant، مع الباب لقيت واحدة قالت لي يا شيماء، سلمت عليها، سلمت علي، قالت لي شفت story تاعك قبيلة شوي، قلت يعني حنبدل الاوتيل، قلت يا ربي تجي هنا. بنية عمي كانت تشوفي في ال story، ربي سبحانه وتم استجاب لك للدعوة، علاه ما دعيتيش دعوة واحدة أخرى؟ علاه ما تمنيتيش حاجة واحدة أخرى يا بنية عمي؟ كنت منيتي مليار صدقت لك تم بعد، كنت منيتي حاجة واحدة أخرى كبيرة، راه ربي قال لك تم حاضر، كن فيكون. علاه تمنيتيني أنا أخيتي؟ مشي كنت منيتي حاجة واحدة أخرى خير، هاي ظهرت ساعة استجابة. عشتي؟ أقسم لكم بالله ما دخلت لقيتها، قلت لي يا شفت story تاعك، قلت يا ربي تجي هنا. تحققت لها الدعوة. تم نسي راقدة وانا مخرجني على الملاوي برا، علاه تشهي فيا؟ البرد. كريتيها برا ريها راهي. جماعة خلونا متفقين انه الطلعة الخارجة تاع في الليل حاجة واحدة اخرى، خير من الخرجات وخير من السهرات وخير من كل شيء. الخرجة تاع الليل مع من تحب، خلونا نتفق انها من افضل الخرجات، صح ولا لا؟ surtout كي تخرجوا هكا بالطوموبيل في الليل، طريق فارغة ودايرين موسيقى، كشاب عز الدين يغني، عشان نقول لكم واحد ال sentiment. طلعوا وخرجنا على الملاوي، شهيت الملاوي، انا غير نتشهى في الملاوي. البارح تشهيتها، كليتها في الليل مع الوحدة ديك تاع الليل، زدت شهيناها درك ورديته هو تاني يتشهى الملاوي، malgré ما عندوش حاجة في الماكلة تاع تونس والاكل الشوارع وكذا، هو تاني تشهى الملاوي. جيب لك كانت؟ لا لا. لا شيء أبعد من الموت أنيس. ما فعلت.